اسمي بالمسلسل عمر، عم بلعب دور محقق. رح تتسلوا معنا ورح تحكوا راسكم شوي. انتوا قاعدين بالبيت، خليكم بالبيت، تابعونا على LBCI بالنحات.